Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves. Aujourd'hui, on va voir un exercice concernant les amortissements. Alors, on va voir cet exercice. Au 31 décembre de l'année 2000, l'entreprise Alami possède les immunisations suivantes. يعني نهار 31 شهر 12 2000 l'entreprise كتوفر علامي كتوفر على هاد لي زيمويزاسيون اللي هما الفخي دو كونستيتيسيون المونطون ديالهم اولا لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونتري هي 40000 لا دوغي دامورتيسمون ديالهم 5 سنوات. الور من هنا ممكن انني نعرف لو طو دامورتيسمون. Donc là, quand on dit la durée d'amortissement 5 ans, ça veut dire que le taux d'amortissement غنحصل عليه بالقسمة ديال 100 sur 5. إذا درت 100 على 5 غتعطيني 20%. Donc le taux d'amortissement ديال الفخي de constitution هو 20%. عندنا البروفي d'invention اللي la valeur d'entrée ديالو 300,000. Le taux d'amortissement عطاوه لينا هنا 10%. الباتيمون 2 millions de dirhams. La valeur d'origine ديالهم ولا la valeur d'entrée هي 2 millions de dirhams. La durée de vie ديالهم هي 20 سنة. Alors إلا بغيت نحسب هنايا لو طو d'amortissement غنشد 100 ونقسمها على 20 غتعطينا 5%. Donc le taux d'amortissement ديال الباتيمون هو 5%. عندنا الماتيريال دو بيرو اللي لا فالور دونتري ديالو 80,000. طو d'amortissement هو 20%. قال لك tous ces éléments ont été acquis le 1/1/1998. جميع هاد لي زيليمون هادو خديناهم نهار 1 شهر 1 1998 à la création de l'entreprise. يعني هاد 1 شهر 1 1998 راه هو لا دات ديال لا كرياسيون ديال لونتربريز. دائما ملي تشوفوا لي فخي دو كونستيتيسيون راه هي لا دات داكيزيسيون ديالهم هي لا كرياسيون دو لونتربريز. Et ont été régulièrement enregistrés et comptabilisés. Ils sont amortis suivant le système linéaire. يعني هاد les éléments هادو sont amortis suivant le système linéaire ou le système constant. Travail à faire. السؤال الأول قال لك calculer les dotations au titre de l'exercice 2000. Deuxième question, enregistrer au journal les amortissements de l'année 2000. Et troisième question, présenter l'extrait du bilan relatif aux immunisations corporelles. Donc on va entamer la première question, donc le calcul des dotations au titre de l'exercice 2000. Alors on a les immunisations en non-valeur اللي كيتمثلوا في les frais de constitution. كنعرفوا ان القيمه ديالهم ولا لا فالور دونتري هي 40,000 مضروبه في لو طو دامورتيسمون اللي هو 20% غتعطينا 8000. عندنا لي زومبيزاسيون انكوربوريل اللي هما البروفي دانفونسيون اللي لا فالور دونتري ديالهم هو 300,000 مضروبه في 10% غتعطينا 30,000. عندنا لي زيمونيزاسيون كوربوريل اللي كيتجسدوا في لي باتيمون. دونك لي باتيمون لا فالور دونتري ديالها هي 2 مليون ديال الدرهم مضروبه في 5%. قلنا ان 5% هو واحد لو طو اللي حصلنا عليه بالقسمه ديال 100 نقسموها على 20 سنه. دونك غتحصلوا على 5% اللي هي لو طو دامورتيسمون ديال الباتيمون. دونك انا ضربت 2 مليون ضربتها في 5% غتعطيني 100,000. دونك هذه هي الدوتاسيون ديال الباتيمون في العام ديال 2000 سنة 2000. الماتيريال دو بيرو
كنشدو لا فالور دونطخي اللي هي 80000 ونضربوها في 20% اللي هو لو طو دامورتيسمون غيعطينا 16000. بالنسبه لونغيسترومون دي دوتاسيون دونك حنا حسبنا في الكيستيون الاولى حسبنا لي دوتاسيون. اش بقى لنا دابا؟ غنديرو لونغيسترومون ديالهم في لو جورنال. الوغ اون فا تراسي لو جورنال ديالنا. دونك كنديرو لا دات كتكون دائما لا دات 31/12 هنا عندنا 2000. الوغ باش كندير لونغيسترومون ديال الدوتاسيون خاصني نديبيتي ان كونت دو دوتاسيون و نكرييز ان كونت دامورتيسمون. الوغ هنا غندير في الديبي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations en non valeur. علاش؟ حيت عندي الفري دو كونستيتيسيون اللي كيتحسبوا كوم دي زيموبيليزاسيون en non valeur اللي القيمه ديال لا دوتاسيون هي 8000. عندنا dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations incorporelles اللي كتمثل في لي بروفي دافونسيون. القيمه ديالهم هي 30000. القيمه ديال الدوتاسيون هي 30000. عندنا dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles اللي كتمثل في لي باتيمون و لي الموبيلي دو بيرو. دونك القيمه ديالهم 116000. غنجمعوهم بجوج غيعطونا 116000. الوغ دابا هادشي في الديبي. الوغ في الكريدي on va créditer amortissement des frais de constitution بوحده 8000. amortissement des brevets marque 30000. amortissement des bâtiments 100 000. Et finalement, on a amortissement du matériel du bureau 16000. Alors d'abord, on صوت يعني l'enregistrement des dotations aux amortissements de l'exercice 2000. نشوفوا دابا l'extrait ديال البيلون relatif aux immobilisations corporelles. Alors ما بين لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اللي عندنا الكونستركسيون اللي هي الباتيمون. الكومول ديال لامورتيسمون كيفاش كنحصلوا عليه؟ كنضربوا الفالور دوريجين و بيان دونطري مضروبه في لو طو مضروبه في ان لا دوري. هنا عندنا 3 سنوات يعني دوزو عندنا 3 سنوات من 98 حتى 2000. اذا 3 سنوات اذا 2 مليون مضروبه في 5% مضروبه في 3 سنوات غتعطينا 300000. Donc هادي c'est le cumul, c'est la somme d'amortissement bien le cumul التراكم ديال لي دوتاسيون. كل سنه كتراكم لينا حتى وصلت 300000 سنه 2000. يعني كل سنه عندنا 100000. ملي وصلنا 2000 سنه 2000 من 98 حتى 2000 الوغ في 3 زون ولات عندي 300000. بالنسبه للفينا كنشدو لا فالور دونطري ونحيدو منها الكومول دامورتيسمون. Donc 2 millions moins 300 000 غتعطينا 1 million 700 000. 1 million 700 000. عندنا الماتيريال دو بيرو اللي هو لا سوم ديال لامورتيسمون بيان الكومول دامورتيسمون كيساوي 80 000 فالور دونطري مضروبه في 20% مضروبه في 3 سنوات غنحصلوا على 48000. باش نحسب الفينا غنشد لا فالور دوريجين اللي هي 80000 نحيد منها الكومول دامورتيسمون اللي هو 48000 غتعطينا 32000. دونك لا فينا سي 32000. الوغ واش ندير هنايا في ليكستري ديال البيلون؟ الوغ عندنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل فيهم الكونستركسيون البروت ديالهم يعني الفالور دونطري هي هادي هي 2 مليون هي 2 مليون هي سي لا فالور دونطري اللي هي اللي كنديرو في البروت. بالنسبه للامورتيسمون اي بروفيزيون عندنا ان امورتيسمون ديال 300000. الوغ باش نحسب لو نيت كنشد 2 مليون نقص منها 300000 غتعطينا 1,700,000. عندنا الموبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير البروت ديالو ولا لا فالور دوريجين ديالو ولا لا فالور دونطري هي 80000. غنحيد منها لي زامورتيسمون
اللي هي 48,000 اللي ديجا كنا حسبناها، غتعطيني 32,000 اللي هو لو نت. الور كان هذا هو ليكزارسيس كونسيرنون لامورتيسمون. كنتمنى ان هذا الفيديو تكون راقت الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فو زامي، واللي ما اشتركش معنا يحاول يشترك في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا، وما تنساوش تفعلوا الجرس. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.